حبات برد؟ لا حبات برد؟ ايوه برد، ايوه برد. شوف الحبات اللون الابيض كيف؟ فين؟ شوف هنا على اي والله. قصع البرد هذا اللي قال عليه ابوه. بردية وشكل جدا. البردية هو شوف ساعة جديدة. المنطقة ذيك فيها خير. والله شوف الدنيا صاكة. انا قلت لك الضرب هنا. احنا واضح. وشوف قوتها واضحة. والله ما شاء الله. صفر روح. لا فانا شايف شيء؟ لا حبيبي. والله شيء زي اللوز ما شاء الله. غريبة والله، غريبة. المفروض غير خطوط. هدي يا ابو محمد، قوة مطر يا شاب، مطر، قوة انهمار، مطر منهمر، نفس السحاب اللي شفناها، حتى قلنا ضعفت على قوة، قوة مرة قوة. جبت الجوال ليه؟ لا ما تجد الجيش. والله محمد الله يسلمك. وقت ارجع شوي في القدوة. ان شاء الله. يمين لا طول. ايه من ما في شوف الصواعق. ايوه زي الصاعق. تبع العسكرية. خليك على صاعقة؟ فين صاعقة؟ فين؟ أولك مو صاعقة اللي ورا؟ ايه شوف. صاعقة ولا فين صاعقة؟ شو يسلم؟
ما انتبه لي؟ هلا شايف ما سلمنا ولا حق نصوره. صور العائلة عادي حولها في قصدي. والله عنف عنف هنا ها. هنا عنف. باقي هنا شوي ولا نطير؟ لا يا ابوي طول عشان نقدر. يا اخي طول لا يفوت شيء. شو اعطيك السلام عليكم. غرقنا الحوية غرقنا. صاعقة ضربت الآن صاعقة. ما احنا قادرين نمشي. ايوه وقف شوي. برد قوي. وقف والله ما احنا شايفين شيء. البرد عنيف. يلا السلام عليكم. وقف بسرعة وقف على اليمين. لا لا ابو محمد. يا حبيبي يا برا. ايوه عندك حياك الله. حياك الله يا جمال. بين واحدة كمان. 2 4 صار. اسمع صوت. بدو صوته. نسمع صواعق هذا. كيف هذا محمد؟